الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله صدق الله العلي العظيم يقول هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما خلق الدائم في الخمسة جمل يمسك كتاب الله سواء كنت بالكامل يمسك كتاب الله أما كان القرآن الكريم يشهد الله محمد رسول الله سيدنا محمد الله رسوله وصلى الله عليه وسلم وكان بكلمة الله اسمه كما كان من وجهة المجلة فدعونا بالخير أحيي غلامه إلى الأبدان بقوته ويمكن محمد كريم تعصب بجدة وكيل